اللي راكم تقولوا application تيمو ما تقدرش تسحب منها دراهم، ليك يا خو 288 اورو في نهار تقدر تجبدهم PayPal، ضربة PayPal تاعك 15 يوصلوا، تقدر تبعتهم بوسمو براسي تيمو، تشري من application. تقول لي كيفاه naviguer كيما انت راك naviguer، صح؟ دوك نوريلك بعقلك حبيبي. طلع l'application تيمو، راح طلعهم App Store ولا Play Store، صح؟ لان نطلعوها، ندخلو ليها، نفتحو compte باش حبينا، صح؟ انا فتحنا لكم. نروحو الرئيسية، barre de recherche من فوق نكتبو هذا ال code EMB0، لازم نكتبو الكود، نديرو recherche، يعطونا 1 euro، صح؟ نروحو الفوق التفويض، cliquer عليها، تعبز عليها، خير لي عندك فيه انكا. حنا تاع تيك توك خيرو تيك توك. دير نسخ الرابط، نسخ الرابط، اخرج، ادخل Google Chrome، صح؟ دير copier coller، تخرج لك هذه الواجهة. انت سجل تيك توك تاعك بال email و numéro، صح؟ دير continuer، دير connecter، هادية ما دير continuer، صح؟ اصبر شوية، clique pour continuer، يقولك تم بنجاح. هناك ربط ال compte تاعك. تقولي كيف نلقى الكود ديالي انا باش نمدو لصحابي، صح؟ اهبط لتحت، cliquer على هادي، كي ت cliquer عليها اهبط شوية تلقى هذا الكود. هذا الكود ديالك انت ما تلقاش هكذا، تلقاه ب numéro واحد اخر. هذا partager لصحابك، كي ت partager لصحابك كل واحد يدخل ديال 11 اورو.